بيبدأ المهرجان وسيما بيتكلم قدام الكل ان جه الوقت الامبراطور يحيي اسلافه القدامى باستخدام الاطفال كقرابين، وبيجهز المنصه اللي المفروض الاطفال هيكونوا عليها علشان يقتلهم ويضحي بيهم ويفعل التعويذه. بس بيتفاجئ لما بيلاقيها فاضيه والاطفال مش موجودين. في الوقت ده الاطفال بيطلعوا وهما بيلعبوا مع باي وبيكون لسه متنكر بهيئه الطفل. في اللحظه دي بتتدخل سوشياو وبتقول قدام الكل انها وافقت تتجوز الامبراطور. سيما بيتعصب جدا واللي بيزود عصبيته اكتر ان سوشياو بتيجي جنبه وبتقول له يبلغ ملك الشياطين ان عمرها ما هترجع له. وبيجي باي جنبه وبيقول له ان تنكره وحش جدا وبيخليه يظهر على هيئته الحقيقيه وبيبقى شيطان على هيئه نبات. وبعدها باي بيظهر بشكله الحقيقي هو كمان. ولما سيما بيشوف باي بيتعصب جدا لان زمان في الحرب بين البشر والشياطين باي كان قتل امه. بيبدا يهجم على بطلنا بس باي بيقدر يصد كل ضرباته وفي ثانيه بيقرب منه وبيقول له جالك الموت يلا، وحرفيا بيحوله الكرسي وبيقول له استسلم لانه ما عندوش فرصه قدامه. بتيجي سوشياو وبتكلمه وبتقول له ان مفيش فايده من الحرب بين البشر والشياطين لان في النهايه الطرفين هيطلعوا خسرانين من الحرب. بيضحك سيما وبيقول لها ان هدفها نبيل بس للاسف هي اتاخرت. وبيفاجئهم ان في طريقه تانية علشان يفعل المخطوطه السحريه وان من الاساس ما كانش هو اللي حاططها وكان الامبراطور المؤسس نفسه هو اللي عملها علشان يرجع للحياه عن طريق انه يمتص دم البشر. والطريقه التانية علشان يفعل المخطوطه السحريه هو انه يمتص دم حد من سلالته. وسيما بيكون اخد نقطه دم قبل كده من تانج اللي تعتبر حفيده الامبراطور المؤسس، ونقطه الدم بتروح على قبر الامبراطور المؤسس. وفعلا التعويذه بتفعل وبتظهر زهره ضخمه جدا في المكان وبتاثر على كل الموجودين وبتسحب الدم بتاعهم. بيتراجع باي على طول وبتقول له تانج ان ده وقت الخطه البديله. وبيكون باي من البدايه عارف ان الامبراطور المؤسس هو اللي حط المخطوطه السحريه، ولو حصل واتفعلت الطريقه الوحيده اللي يقدروا يلغوها علشان ما تقتلش الناس هي ان حد من السلاله الامبراطوريه نفسها هو اللي يكسر المخطوطه السحريه. بس ده ممكن يكلف تانج حياتها لان الامبراطور رجع للحياه خلاص وهيخلص على اي حد يقف قدامه. فبتقرر تانج انها تعمل كده وتوقف الامبراطور المؤسس حتى لو كان ده في خطر على حياتها. بتوصل تانج عند المخطوطه وبيكون الامبراطور رجع للحياه، فبتساله عن السبب اللي خلاه يحط حياه شعبه في خطر. فبيقول لها انهم اصحاب دماء قذره وملهمش قيمه وكانوا مجرد تضحيه بسيطه علشان يوصل للخلود والقوه. تانج بتجرح نفسها وبتنشر دمها في المكان علشان تلغي التعويذه لكنها مش بتقدر. والامبراطور بيقرب منها وبيقول لها ان عندها دماء السلاله الامبراطوريه وده دم نقي وهيزود له قوته جدا. وبيبدا يسحب قوتها منها وده اللي بيخليه يوصل لمستوى العالم الذهبي في الفنون القتاليه وده مستوى عالي جدا لو ما تعرفش. بس في اللحظه دي بيوصل باي وبيبعد تانج عنه قبل ما تتاذي. بيتوجه باي للامبراطور وبيقول له انه مجرد حقيره نازل عن حياه شعبه علشان القوه وبس. وبيحدف عليه السيف بتاعه لكن السيف بيتكسر بسهوله والامبراطور بيستهزأ بيه لان مستواه ضعيف. بس مش بيلحق يكمل كلامه وبيكون واخد ضربه من باي خلته هو والحيطه واحد. مش بيكون مصدق القوه اللي عند باي مع ان مستواه قليل جدا. بس باي مش بيديله فرصه يتكلم حتى وبياخده ويمسح بيه بلاط المكان لدرجه انه بيخليه يعتذر وبيقول له ابوس ايدك سامحني. لكن باي مش رحمه وبيهجم عليه بضربات كتير جدا بتكسر له كل عظمه في جسمه. بعدها بيعملوا زي مروحه الهليكوبتر وبيطير بيه في المكان وبيقول له وقتك كده خلص وبيرميه